بسم الله الرحمن الرحيم. جذرت ولم يقل الله ولا بدع من الجن والانس خط ومشطت ومددت وقطعت وفرقت وصيرت وطيرتهم وطردتم وبغضتم وبعدتم وفنيتم وشطت جمعكم بألف ألف مرة بحق كاف يا عين صاد وحاميت قاف بحق طاغ ياسين فنون والقلم وما يسترون بواقع النجوم والتور وكتاب مسطور في مق منشور والبيت المعمور والشق المرفوع الباخر المسجور فظل مدبرين والعدبار خاشقين فغلبوا هنالك فانقلبوا الصاغرين فقدمنا إلى ما عملوا من الفضل منثورا وقل الحق مثل ما كانوا يعملون بألف ألف ما ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله تعالى على خير سيدنا ومولانا محمد وعلى الطاهرين. جذرت ولم يدخل الله من الجن والانس وخطتم وشطتم ومددتم وقطعتم وفرقتم وطيرتكم وطردتم وبغضتم وبعدتم وفنيتم وشطتم جمعكم بألف ألف مرة وبحق كاف يا عين الصاد وحاميت قاف بحق طاغ بياطين فنون والقلم وما يسطرون وبمواقع النجوم والطور وكتاب مسطور في مق منشور والبيت المعمور والشق المرفوع الباقي المسجور فظلوا مدبرين والعدبار خاشعين.